السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة ومن محل أثاث ثقة. اليوم هاد la vidéo مخصص ب les boyaux في ال hêtre خاوتي اللي راح ان شاء الله يساعدوكم ويساعدونا، ومرحبا بكم خاوتي. نبداو لكم بال bahut هذا، راهو في ال promotion خاوتنا، السعر تاعو 9 ملايين و800، يحتوي على 3 portes كيما راكم تشوفوا، مشارجي شوية يعني تحفة ما شاء الله. ال design تاعو بزاف شباب، فيه قاعدة زجاجيه fumée خاوتنا، الزجاج تاعو بال biseau، فيه ال design هذا كيما راكم تشوفوا، المراية تاعو خاوتنا ال design تاعها بزاف شباب خاوتي، فيه 3 tiroirs، les coulisses importation toujours. شوفوا شحال واسع خاوتي، يرفد ما شاء الله خاوتي. السعر تاعو 9 ملايين و800. تفضلوا معنا. deuxième modèle خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه اللي خرج تحفة ما شاء الله خاوتنا، و très très bien fini خاوتي، مع اثاث ثقة صحة و finition و design خاوتنا. هذا ال bahut métrage تاعو 1 متر 70 خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه، يحتوي على 3 portes خاوتي. نقول لكم حاجة من قوة les simples، صدقوني غير ما شاء الله simple، وال charme ديالو بزاف في ال hêtre واعر خاوتنا. عندكم شكش داير هنا خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه، جاي arrondi، ال miroir تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها تحفة في المية ال flammé. نزيدو نطلعو مع ال montant تاعها خاوتنا، ال design تاعو الزجاج تاعو خاوتنا بال biseau، قاعدة زجاجيه fumée خاوتنا. ندخلو لداخل، trois portes خاوتي، في trois portes plus tiroir خاوتنا ما شاء الله، واسع ما شاء الله ويرفد خاوتي. والسعر تاعو هاد ال bahut نقولكم لا ما نقولكمش 10 ملايين و800 خاوتي في ال hêtre، حاجة très très bien finie وما شاء الله خاوتنا. نزيدو نروحو نشوفو موديل ثالث، ال modèle troisième خاوتنا كيما راكم تشوفوا اللي خرج تحفة ما شاء الله خاوتنا. la couleur تاعو في ال clair يعني تحفة ما شاء الله خاوتي، فيه ال faux marbre هذا marbre عفوا سمحوا لي، مخدوم برخام خاوتنا. design تاع الزجاجة تاعو شباب بزاف تحفة ما شاء الله خاوتي. عندكم فيه deux tiroirs، الشكل تاع les tiroirs خاوتنا، ال montant هذايا كيما راكم تشوفوا design بزاف شباب، arrondi هنا خاوتنا. نحبطوا مع ال montant تاعو كيما رانا خاوتنا، le bas تاعو خاوتي كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله. وال charme تاع le hêtre هذا كيما راكم تشوفوا خاوتنا في ال hêtre beige، يحتوي على deux portes خاوتنا، métrage تاعو صغير فيه 1 متر 50. ندخلوا لداخل خاوتي، بسم الله. عندكم فيه خاوتنا les étagères، les étagères يجو هنا مقسوم en deux خاوتي، هذيك بلاصة تاع les étagères كامل en hêtre كيما راكم تشوفوا. السعر تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه يعني 2 مليون 800 خاوتي. نروحوا للموديل الرابع خاوتنا، كيما رانا نروحوا للموديل الرابع كيما راكم تشوفوا فيه. هذا c'est un kit، هذا c'est un kit bahut la janterie خاوتنا، واللي يحب la janterie وحده كاين، واللي يحب bahut وحده كاين خاوتنا. ال métrage تاعو 2 مترات و20 خاوتي كيما راكم تشوفوا، قاعدة زجاجيه fumée، الزجاج تاعو بال biseau خاوتنا. عندكم فيه design تاع ال miroir تاعو بزاف شباب، coupe 45 خاوتي كيما راكم تشوفوا، bahut 19 référence تاعو. هذا الموديل الرابع خاوتي، design تاعو كيما راكم تشوفوا فيه، la quincaillerie تاعو هبال، صدقوني غير هبال خويا اسلام، حاجة بزاف روعه خو ما شاء الله خويا. design تاعو simple كيما راكم تشوفوا. بسم الله ندخلوا لداخل خاوتي، فيه 4 portes خاوتنا، هادو تاني كبيبان خاوتي، 4 tiroirs يعني اللي راح يحط لكم اللوازم تاعكم ما شاء الله خاوتنا. والسعر تاعو هذا كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي kit complet، راهو في ال promotion 18 مليون و800، وحده خاوتنا 13 مليون 500. السعر تاع ال bahut وحده خاوتي 13 مليون 500. نزيدو نروحو نشوفوا الموديل الخامس، تفضل. الموديل الخامس خاوتي اللي راهو معروف style égyptien، يعني اللي فيه 4 portes و 4 tiroirs خاوتي، متحوف ما شاء الله خاوتنا، قاعدة زجاجيه fumée خاوتي كيما راكم تشوفوا، الزجاج تاعو بال biseau خاوتنا، فيه هاد ال design على شكل امواج خاوتي كيما راكم تشوفوا، le haut تاعها تاع l'encadrement تاع ال miroir خاوتي كيما راكم تلاحظوا فيه، يعني في ال hêtre في ال A plus في ال premier choix خاوتنا. الداخل ما نحكيلكمش خاوتي، عندكم فيه يرفد ما شاء الله، فيه les étagères خاوتي، راه فيه دوزان داخل تاع les accessoires تاعنا خاوتنا. عندكم فيه 4 tiroirs كيما راكم تشوفوا، وهذا ال côté خاوتي كيف كيف مقسوم en deux، هذه باش تلاحظوا طاجيره كامل en hêtre خاوتي، تحفة ما شاء الله خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه. Le bas تاعو خاوتنا مرفود على القاعه، فيه design بزاف شباب كيما راكم تلاحظوا تما خاوتنا. وفيه هاد design خاوتي باش يجي متناسق مع ال miroir خاوتي. السعر تاعو خاوتنا بعد ما كان 14 مليون و800 ولا 13 مليون و800 خاوتنا. روحوا شوفوا الموديل السادس numéro 6 خاوتنا، كيما راكم تشوفوا تحفة très très bien fini خاوتي. كان 10 ملايين و800، نقول لكم prix à l'avance راهو 9 ملايين و800 خاوتنا، راه درنا له تخفيض. اسلام شباب ال bahut هذا حاجة بزاف خويا، la finition. مرفود على القاعة خاوتنا كيما راكم تشوفوا، يعني جاي الشكل arrondi خاوتي كيما راكم تلاحظوا فيه. عندكم ال motif هذايا بزاف شباب خاوتنا، فيه deux tiroirs و quatre portes خاوتي. نبداو الاخر les étagères كيما راكم تشوفوا مقسوم en deux. زعما جاي style gardé هذا خويا. جاي style gardé خونا. les tiroirs تاعو les coulisses importation toujours. الداخل خاوتي كيما راكم تلاحظوا رانا في شوية ضيق، سمحونا برك. ال motif تاعو بزاف شباب خاوتي، في étagère complète خاوتنا من طرف لطرف. la couleur تاعو خاوتنا marron chocolat. الزجاجة تاعو خاوتي simple كيما راكم تشوفوا، قاعدة زجاجيه خاوتنا. السعر انا قلنا لكم، روحوا نشوفوا الموديل 7 باش بان لك نسيتوه ولا 9 ملايين و800 خاوتي. الموديل 7 خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه مرفود على القاعة، يعني تحفة ما شاء الله و très très bien fini خاوتنا. يحتوي على 3 portes plus 3 tiroirs خاوتنا، قاعدة زجاجيه fermée. عندكم المراية تاعو مقسومة في ال hêtre، l'encadrement تاعها كاع في ال hêtre خاوتنا. فيه شبيكه تاعو هذه كيما راكم تشوفوا، la couleur في ال miel flammé خاوتي. ال pied تاعو تحفة ما شاء الله، شوفوا ال design تاعو شحال شباب خاوتي، صدقوني غير تحفة. هذاك الابداع في اثاث الثقة خاوتي، راكم تراطيو خاوتنا. زورونا للمحل والباقي علينا خاوتنا. بعد ما كان 11 مليون 800 راهو 9 ملايين و800 خاوتنا، والنقل باين من عند اثاث الثقة خاوتنا، رانا toujours النقل والتركيب خاوتي. ندخلوا لداخل trois tiroirs كيما راكم تلاحظوا فيه trois portes خاوتي. سافونا خاوتنا كيما راكم تشوفوا، فيه l'espace لداخل. design بزاف شباب خاوتي، surtout ال pied تاعو تاع ال milieu هذاك اللي خرج عليه تحفة ما شاء الله خاوتي. السعر تاع ال bahut خاوتنا قلت لكم 9 ملايين و800 خاوتي. خاوتنا الى عجبوكم هاد les bahuts ما عليكم غير بالاتصال خاوتي، ورانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتنا. وحبابنا ومحبين صفحة اثاث ثقة وعشاق صفحة اثاث ثقة وعائلة اثاث ثقة خاوتي، صدقوني غير يعني شغل ça fait plaisir وشرف لينا وشرف ليكم au même temps خاوتنا. خوتي ما عليكم غير ب les j'aime و les commentaires، عاونونا ب les abonnés شوية خاوتنا، وبارطاجيو هاد la vidéo ال maximum باش اللي ما شافش يخليه يشوف. عند اثاث ثقة راهم كاين تخفيضات هاد الايامات خاوتنا، ومرحبا بكم في le live تاعنا toujours خوتي، راكم فرحيني و ça fait plaisir ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، وان شاء الله ما نكونوش ضيعناكم من وقتكم خاوتنا. سلام.